طلاب يناير اللي من اهدافه رفض الضبطيه القضائيه المطبقه علينا او المجلس الاعلى للجامعات بتاع وزاره التربيه والتعليم مصر ان هو يطبقها داخل جامعات مصر. ودي حاجه مش جديده عليهم، طول عمر المجلس الاعلى للجامعات بيتخذ مع طلاب مصر طرق العند ولوي الدراع من زمان مش من دلوقتي، انما هم مصرين ان هم يكسروا شروط الحركه الطلابيه، وده ما عرفش يعملوا اي نظام حكم البلد دي من ايام الحكم الملكي لحد لحظتنا دي. تاني حاجه بنشاور عليها هو بند فصل الطلاب المدن الجامعيه من المدينه الجامعيه في حين الاعتصام او التظاهر. تالت حاجه الطلبه المعتقلين اللي موجودين دلوقتي داخل السجون وبيتعاملوا معامله المجرمين وبيتعاملوا معامله القتله والارهابيين. دي اولى خطوات اللي هتاخدها تنسيق طلاب يناير اللي بتضم طلاب تيار الشعب، طلاب اشتراكيين، طلاب مقاومه، طلاب مصر قويه، طلاب الدستور، وطلاب التيار المصري، وطلاب 6 ابريل، طلاب 6 ابريل الجبهه الديمقراطيه. ده ما كانش جزات الطلبه من بعد ثوره قاموا بيها، شاركوا في ثوره 25 يناير و30 يونيو وهي المحطه اللي وقفنا فيها شويه في طريق 25 يناير. الطلبه المصريين اللي في عهد محمد مرسي وفي ظل هيمنه الاخوان المسلمين وقبضتهم على الحكم في مصر، اللي انتزعوا منهم كراسي اتحاد طلاب مصر، وبكده اثبتوا للمجتمع كله ان هم الفئه والشريحه الاكثر مواجهه للنظام. ده برزنتيشن كده لخطواتنا ان شاء الله هتوضح اكتر بالبيان اللي هيقوله الزميل اسامه بكري. بيان تنسيقية طلاب يناير. شهد الوسط الطلابي على مدار تاريخه النضالي موجات هادرة متتابعة من الحراك الطلابي استطاع في آخرها طرد الحرس الجامعي خارج أسوار الجامعة بأمر قضائي نظرا لتجاوزاته الشديدة وأساليبه القمعية للطلاب ومحاولاته المتكررة في تكميم أفواههم. إن الحراك الطلابي ما قام حين قام على الحرس الجامعي إلا لكونه جائرا على الحق الأصيل للطلاب في التعبير عن آرائهم بحرية دون قمع أو تهديد، فانتزعوا حريتهم وكرامتهم ممن كانوا يسلبونهم إياها. فوجئنا بأخبار متواردة عن محاولات خبيثة لإعطاء الأمن الجامعي سلطة الضبطية القضائية، ظنا من صاحب القرار بأن الحراك الطلابي قد يتوانى في الدفاع عن حقه وعن استقلال جامعته، وهذا يعني إعادة سلطات القمع لداخل أسوار الجامعة ولكن بزي مدني. فنحن لم نرفض وجود أفراد وضباط وزارة الداخلية بالجامعة حتى يستبدلونهم بأفراد أمن مدنيين بصلاحيات أوسع وأكثر تضر بالطلاب وتأتي على حريتهم، وهو ما يرفضه أي طالب حر وطني شريف يهمه مستقبل وطنه واستقلال جامعته ويرغب في التعبير عن رأيه بكل حرية. إضافة إلى أننا لن نغفل قضية الطلاب الأبرياء المعتقلين عشوائيا دون ذنب، وسنظل بجانبهم حتى ينالوا حريتهم. كما نأسف من موقف اتحاد طلاب مصر من تلك القضايا، فبدلا من أن يقف في صفوف الطلاب وقف في صفوف السلطة الحاكمة والدولة ضد الطلاب وعليه، فقد وضحت الرؤية وتنبأنا بمواقفه القادمة سواء بداخل الجمعية التأسيسية أو مشروع اللائحة الطلابية، وصرنا على يقين بأننا سنخوض مسرحية هزلية كاذبة برعاية اتحاد طلاب مصر. وعلى كل ما سبق فأن الحركات السياسية والقوى الطلابية مجتمعة لمواجهة كل هذا وتحذر من تبعات تلك القضايا وتداعياتها، وتؤكد أنها لم تقبل بأن تكمم أفواههم أو أن تسلب منهم حرياتهم التي انتزعوها بعد ثورة 25 يناير. فنحن نطالب وزارة التعليم العالي والمجلس الأعلى للجامعات بالآتي: 1. الرجوع النهائي في قرار الضبطية القضائية داخل الجامعات ولا بديل أو تفاوض في هذا المطلب. 2. النظر والاهتمام في قرار الضبطية القضائية، النظر والاهتمام بقضايا الطلبة المعتقلين والإفراج الفوري عن أي طالب غير مسلم متواجد داخل المعتقلات.
3. حرية التظاهر والاعتصام السلمي من حق أي طالب سواء بداخل الحرم الجامعي أو بداخل المدن الجامعية، وبناء عليه نطالب بإلغاء وحذف بند الفصل النهائي من المدن في حالة التظاهر أو الاعتصام. وندعو كل طلاب مصر إلى وقفة احتجاجية خلال الأسبوع الأول من الدراسة على مستوى جامعات مصر، وهذه أولى خطوات مواجهتنا، ولدينا الكثير للتصعيد، فاليأس لم ولن يتمكن منا يوما، وسنظل نواجه ونناضل لآخر نفس حتى ننتزع مطالبنا وحرياتنا المشروعة من أي جهة تحاول سلبها. وصلت رسالتكم القمعية، وانتظروا رد الطلاب. الحقوق لا توهب بل تنتزع. الموقعون على البيان: طلاب الاشتراكيين، حركة مقاومة بالجامعات، حركة طلاب مصر القوية، طلاب 6 ابريل، طلاب التيار الشعبي، طلاب حزب الدستور، طلاب 6 ابريل الجبهة الديمقراطية، طلاب حزب التيار المصري.